التاب اصاحبي، عرفتي شحال من بنادم تبعوه؟ طراكس وكلوها، هذاك سميتو الاخر وكلوه. عرفتي شحال ديال بنادم اداو؟ عرفتي شحال ديال بنادم في السوشيال ميديا تادى وتوكل وتسحر وحماق وتسطى وبنادم مات؟ راه التابع من تيشوفوك غادية الفوق كيبقاو عليك حتى تيطيحوك. حنا راه بعد باقي محيين، العجب لا باقي محيين. دوزتيها مالك لا انت لا نزار، ولكن انت واقع. دوزنا 3 سنين ديال التفاطح، دوزناها بمعنى الكلمه. tendance، كنتو tendance مالك. oui، كنا boom واحد الوقت، ولكن اخويا التابع شي بعد باقي نحيينا انا وياه، ما تقولي الحد تبعونا. شحال دابا ديال الزواج بيناتكم مالك؟ شحال وانتم؟ 5 سنين، 5 سنين. سبحان الله العظيم، دغيا طارت. انا عاقل نهار تزوجت. 5 سنين وطالعين في 6 سنين، 5 سنين. تزوجتوا وشي في حاجه. كورونا؟ كورونا تزوجتوا؟ تزوجنا من بعد كورونا، من بعد كورونا تزوجنا. لا، في كورونا مالك. ياك ما بقيتش عاقله. واش انا عاقل لكم؟ واش انا عاقل؟ وفي الوقيته ديال باش كنتو مشيتو عند نيبالا، ياك؟ اياه. ايوا شنو راه في كورونا. 2022. كورونا. دابا ال buzz نقدروا نديرو انا وياه لا تجمعنا، لا جا عندي الطاليان صافي. اما دابا ما يخليوناش، دابا خصو تيجي عندي لهنايا هذا باش نرونوها في الطاليان. ولكن بيني وبينك مالك، علاش كنتي وقفتي ليه الوراق؟ ما كانش عليك مالك اختي. دابا انت ضدي جوزاء مصيبه، اقسم بالله. اجي نقول لك مولاي الشريف، دابا هو مشى عند نيبالا، نيبالا نيبالا ما عمرو فكر يوقف لي الفيزا، كان باغي لي الخير. باش نكون صريحه، شكون اللي حرشاتو؟ ديال قطر تبعاتو في الفيزا كانت. هي اللي تبعاتو في الفيزا، قالت لهم والله ما يمشي، والان راه باقا تابعاه. قالت لهم والله ما يحط رجلو في الطاليان. تبعت نيبالا، دارت هذاك الشيء اللي دارت، خوراتو. انا طلع مع باش طبعات لي الفيزا فيها عام. اشنو دار؟ بقاو تيحرشوا فيه، خوروه، طلعوا لي ثلاثة الدريات، طلعوه في التصوير. ما تقوليش لي طبعوا لي فيزا فيها عام وانت حيدتيها ليه. عام صاحبي، طبعت عام الفيزا. واش وقع؟ ناضوا داروا، قالوا صافي قطعنا الواد ونشفوا رجلينا. اش داروا ليا؟ الجوزائيه. حرشوه، بلوكاني، ما بقاش كيهضر معايا. كتعاودي ليا بحال كتعاودي ليا على راسي يا مالك، كملي. بلوكاني، حرشوه بلوكاني وبغاو يطلقوني، تيوجدوا في الملف ديال الطلاق. قالوا لي غنصيفطوك عند وحده في ميلانو، غتمشي هي توقف معاك. وكانوا غيشدوا الفيزا، ديك الفيزا اللي طبعت ديالي، كانوا غيقولوا لل public بان راه ما شدش الفيزا، وبان تدو السيمانة ويقول لهم هو راه انا اللي درت ليه فيزا. يعني متفقين، ووصلتني الهضره. وكانوا مصيفطينو لميلانو وكانوا تيوجدوا في ال dossier ديال الطلاق. يعني انا كنت غنتخور بمعنى الكلمه. وطلعوا ثلاثة البنات، قالوا لي صافي ما تقدرش تحيدها لك، دابا اللي عطى الله عطاه. قلت لهم انا ما نقدرش نحيدها، وانت عارفه مولاي الشريف الجوزاء شحال ضداويين، وخا يعطيو الدم جوفو. بقيتي فايقه، بقيتي فايقه مالك والله ما انا تنعس. تبع الاخبار وكتجيني الاخبار وكل شيء صحيح. اش درت؟ مشيت عند المحاميه، قلت لها هاكي مليون، هاد الفيزا ما خصوش يجي، ولا جا غنقتل راسي انا في الطاليان، ما يجيش. قالت لي علاش؟ قلت لها دا حسن وياه، صافي دا حسن وياه. سمعتو مع شي دريه اخرى. قالت لي متاكدة بغات تحيدي الفيزا؟ خليه تيجي هنا ونصيفطوه. قلت لها لا، ما يجيش، ما يسافرش. وما عيطوا ليهم لحقاش فيزا مطبوعه، عيطوا ليهم قالوا لهم هاد الفيزا غتبلوكيوها صافي، وما يديروا لي كروه، لان الفيزا كانت مطبوعة فيها عام، وما يديروا لي كروه اخر جرب بغى دقيقه. يطلع. اخر دقائق. جرب، واش جرب بغى يطلع في الطياره، خداها ولا ما خداهاش؟ ولا وفي القنصليه ملي مشاو اخر يوم، يعني يكون مشاو هو غير قبل بيومين كان غيشد الفيزا، راه حتى الاخر، اخر ثواني طبعوا داروا ليه كروه، لان طلع ليا ثلاثة دريات فيه وانا ما الله نقبلش أكبر. هذاك الشيء. ولكن هما اللي كيحرشوه، هما اللي كيحرشوه. يعني هذيك ديال تركيا، هذيك ديال قطر هي اللي جارية في l'affaire، جارية مع نيبالا في l'affaire حتى خوروه. احنا انت عارفنا، حنايا تجينا الخير. شي كون جا عندي وقال لي، كون جا عندي وقال لي شكرا شكرا على الفيزا درتيها ليا وشكرا، ودابا كل واحد يشد الطريق وانا صافي ويجيني الخير، والله مولاي شريف تنخليها لي. ولكن ولاو تيجيو عندي الكومونتيرات تيقولوا لي بيضقك، ضحك عليك، دار لك اكبر تخويره. كي غتحسي يا مولاي شريف؟ دابا سمعي سمعي. هذه هي دابا هضره الصح، اما الهضرة اللي تيقولوا هما راه غير الكذوب. دابا هضره هو الصح هي اللي قلتها لك انا مولاي الشريف. بصح. هذيك دابا الهضرة دابا تيقولوا هما راه غير الكذوب. سمعي، دابا هو بيني وبينك مالك، هو كوني على يقين ما عمرو ما غيسمح فيك. انا نقول لك نزار كيفاش داير. وهما كانوا نزار هما كيضحكوا عليه، هو عارف. قال لي نبيل، قال لي هو كان جاي عندك، قال لي نبيل كيحلف ليا بالقران، قال لي كان غا جاي لعندك، راه هما اللي كانوا كيحرشوه، هما اللي حرشوه. ولكن واش انت دري صغير غيحرشوك على مرتك؟ واش مرتك اللي عطيك الفيزا وكتبيضقوا فيها؟ ما يمكنش. بلوكيني وداير هذاك الاخر باغي ال buzz، صافي ضرب ال buzz، دار داك الشيء اللي بغا ومشاو عايشين حياتهم. وهو شكون اللي خاسر؟ هو اللي خاسر. هذوك ضربوا عليه الفلوس، ضربوا عليه الدعم، داروا ال buzz على ظهره، وهما راه عايشين حياتهم، شراو الديور وشراو هادي. شو الدقة في من جات فيه هو؟ علاش؟ حيت ما بغاش يتبعني انا. والله العظيم شي زعما كون زعما مشى عندك مالك، والله حتى غيكون مرتاح وانت غتكوني مرتاحه، تعيشي انت وياه واحد الحياة اللي هي سعيده، يعني فهمتيني؟ oui. انت يا قلبك عارفه. حنين. خويا عارفه. انت يا قلبك حنين وما تخسري ليه ما والو، وبنت الخير وبنت هذا، فهمتي؟ خصو عا يكون معاك، يعني راجل يكون معاك وهذا ما يدورش هكا وهكا، حيت الا انت الحاجة الوحيدة اللي ممكن يخسرك فيها وتقدري تقتليه عليها هي الخيانه. الخيانة خويا راه ما عندهاش مبرر. هذيك هي الضربة القاضية ديال برج الجوزاء، الخيانه. هو اي حاجة يعني تشديه تحطيه، هو تقولي عليه الصباح، تفيقي مع الصباح تقول له تبارك الله عليك السي نزار، الصباح تبوسي ليه يديه. والله مولاي الشريف. ولكن نهار يخونك راه مصيبه. الخيانة حنا عندنا شي حاجة اللي مصيبه. ما بالنسبة نسمحوش. للراجل ولا حنا في الخيانة ما بالنسبة نسمحوش. ما ندوزوهاش. لا، ما ندوزوش الغدر، ما كنحملوش الغدر، الغدر non. الغدر والكذوب، ما كنبغوش اللي يكذب علينا. تمشي معنا بالنية نعلقوا لك الاوسكار، ولكن لا حس بنادم راسو مطور مع الجوزاء، الجوزاء راه تيدير راسو ساذج ويلعبك على صبعه ويمشي معاك ويغرقك في البحر ويرجع سالم. donc من الاحسن تشدي معاه الخط الا بغيتي تربحي، ديري معاه هكا والله يغرقك ويرجع هو بخير. الجوزاء راه ماشي ساهل. حنا عزيز علينا نكذبوا شويه، ولكن ما نبغوش اللي يكذب علينا. لا، ما كنبغيوش الغدر. و intelligent، الجوزاء intelligent، عنده واحد الحاسة خطيره، تيحس ببنادم وتيسكانيك، جالس معاك وتيسكاني فيك. donc ما تاخديش الضحكي عليه، حقاش هو راه عايقبك. انت دابا شي وحدين تيشوفونا كنضحكوا وتافين وتيسحبونا ساجين ومكلخين، حنا راه كنسكانيو في عباد الله، كنهزو في بنادم وكنحطو باش ملي عرفناك تستاهل غنحطوك في واحد المرتبه. الا لقيناك خديتينا ان حنا ساذجين غتلقاي واحد المفاجاة تعرفيها من تجيك. برج جوزاء راه ماشي مكلخ. الاخوان اللي معانا هنا كيقول لي ملاك راه معاه غيتا، غيتا صديقه ديالي، ولكن وملاك حتى هي صديقه ديالي اكثر، يعني ما نبغيش يعني الخصومات يكون بيناتهم. وانا راه ما كاينش تركيا الاخوان، عارف حدث لكم الله وشفتونا، راه ما كاينش تركيا، ما بقيتش تركيا، انا راني في البلاد، راه ما كاينش تركيا الاخوان. بركة وخوتي، بركة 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 ومن بركه. لا، كيقولوا بان راه غيتا معايا. معاه تكون معاه، نفترض ها هي معاه، et alors انا كنهضر مع مولاي الشريف، تكون انت معاه، et alors فين كاين المشكل؟ انا تنهضر مع مولاي الشريف. صح، على راسي يا اختي. تكون معاه ما تكونش معاه، je n'ai rien. هو صديقتي، هو صديقي انا وصديقته هو، فهمتي؟ mais انا كنهضر معاه هو، ما كنهضر حتى مع شي حد اخر. voilà، حنا عرفتي شنو؟ الزوين في برج الجوزاء. الجوزاء الذكاء. كيعرف كيفاش يجاوب، شو كيفاش جاوبات. حنا عندنا التمختيره الذكاء. والعيبات، جاوبات بالتمختيره وما مسوقاش. هادشي واش كيعجب برج الجوزاء. والجوزاء اقسم بالله يوصل لي شي واحد شي جوابه كيفاش داير، زعما ما نتسوقش لك كوني ولا ما تكونيش، انا كندوي مع ايوب. عاد نقول لك شي برج الجوزاء ما يحتاج، برج الجوزاء ما يحتاجش محامي في حياته، هو محامي لنفسه. شي يجلس في الجلسة ويحير عباد الله لا بغى يحيرهم ويخرج منا بالعاجين. برج الجوزاء الذكاء. هو ما برج الجوزاء ما كيشدوش محاميين، حقاش هو يقري قاري ماشي قاري، يعني قاري في مدرسه، عاطيه ربي موهبة الذكاء. صحيح، كلنا. موهبة.